Bon، السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم خوتي في فيديو جديد بحلقة جديدة مع خونا عبد الباسط اللي جاي يحكي لنا القصة تاعو خوتي، اللي دارها في قوارب الموت، يعني البوطي بالعامية، اللي جاي يحكي لنا فيهم كيفاش يعني قرر يخرج وكيفاش قرر حتى ياخذ التجربة هذه. ونشوفوا خونا باسط واش تعرض ليه في البحر هذاك، est-ce que كانت رحله سهلة، est-ce que كانت صعيبة، est-ce que ندم، est-ce que ما ندمش. l'essentiel خوتي، حنا القصص تاعنا هذوما رانا نحاولوا نوصلوا رسالة للشباب اللي هم حابين يحرقوا ولا عائلات الناس اللي هم حابين يحرقوا. ردوا بالكم على ارواحكم، ما تدوش نفسكم التهلكة. خوتي، كل حاجة تجي في وقتها، والرزق والمال هذا راه في كل مكان، والرب هو اللي يمد الرزق هذا. ماشي يعني في فرنسا كان الرزق ولا في اوروبا كان الرزق، même في الجزائر يرزقك في الجزائر ولا يرزقك تحت الماء ولا تحت المحيط، يعني رزقك يوصلك. قادر تجي لاوروبا وتعيش حياتك كلك فقير، فهمني خويا. يسمى مرحبا بك اخويا عباس، واحكي لنا التجربة تاعك وتفضل. Bon، السلام عليكم خوتي، الله يحفظك خويا عمار. Bon خويا عمار، مدارك انا كاع دوك انايا حبست القراية ملي كان عمري 15 سنة. Bon، درت stage تاع peintre، كي كملتو ما لقيتش خدمه، ما نكذبش على حبيبي. زدت درت ثانيك stage ثانيك تاع cuisinier عامين ثانيك كيف كيف، ثانيك ما كاش خدمه. شايف، لقيت غير خدمة هكذا في l'école ولا ادماج، شهرية قليله وكامل، شايف. ايا بعد خرجت نخدم برا خويا عمار، دوز منا خدمت قهوه، خدمت parking، خدمت كاع. بدا يا ما فتح لي يا ربي خويا عمار، سلفوا لي الدار شوية دراهم، فتحت حانوت، وليت نخدم كامل. العوام الاولى كانت مليحه، كنت نخدم normal. ايا بدا جات كورونا خويا عمار. كي جات كورونا ولات اغلاق افتح معنا شغل كاري وكامل لك، شايف. جا كنا اشهر ولا شايف مغلوق وكريا الدور هكذاك. بدا مورا كورونا خدمة ولا تنقص خويا عمار، شايف، لا تنقص. Dégoûté ما نكذبش على حبيبي. ايا décidé ت باش نحرق. الاولى تاعي في 2019 خويا عمار، سيت الاولى تاعي في 2019، ما مشينا 9:30 ولا هكذاك في البحر، حكمونا la marine. زدت فانيك سيت في 2020 ثانيك ما استغتليش. زدت ثانيك في 2021 ما استغتليش ثانيك. ايا من بعد حتى 2022 قبل رمضان بسمانه كنت في Alger خدام صبيغه. عيط لي واحد صاحبي في قليعه، قال لي روح عندي، قال لي ني مسحق. ايا رحت عنده. كي رحت عنده خويا عمار قال لي كاينه طريق شابه، قال لي حرقه، قال لي على بالي انت باغي تروح كامل، قال لي لا معول تروح تصيبك فيها وجماعه confiance. قال لي صحابي، قال لي كاع بالبيا. قلت له انت تروح؟ قال لي لا لا، انا قال لي ما نروحش. قال لي l'essentiel صحابي، قال لي انا نضمن لك، قال لي كاع جماعة بالبيا كامل. كانت عندي moto انا خويا عمار، كانت عندي فيسبا دير 30 مليون وهذه الركبة ب 25 مليون. وتوصيب وقتو فيها قبل رمضان بسمانه خويا عمار عيط لي. ايا بدا لقاني بالسيد اللي حاكمها، السيد اللي حاكمها بوسماعيل. لقيت معاه من حكينا، قلت كاينه عفسه، قلت انا نروح قلت فيها، قلت mais كي تبقى 3 jours 4 jours قلت باش نخلصك، قلت parce que عندي هذه الفيسبا، قلت نبيعها ونخلصك. قال لي d'accord، قال لي ماشي problème. عيط لي السمانه الاولى تاع رمضان خويا عمار، السمانه اللي فاتت، السمانه الاولى تاع رمضان تلاقينا بوسماعيل. طلعت عنده parce que انا نسكن في تونس، طلعت عنده بوسماعيل تلاقينا منا. قال لي normalement، قال لي راهي قربت و c'est bon. قلت لهنايا انا parce que عندي عمتي في قليعه. ريحت تماك سمانه ولا هكذاك خويا عمار. رمضان السنة جا كاع mauvais temps، ما البحر كاع ما تكالماش. ايا بوجيت للدار. زدت ثاني ريحت ود ال 4 jours ولا زاد عيط لي، زدت طلعت ثاني خويا عمار. ايا من بعد فانيك قبل العيد ب 3 jours ولا ثاني طلعت من بعد. قال لي قال لي ما فيهاش، قال لي البحر قال لي mauvais temps، قال لي رايح نمر العيد. هبطت للدار خويا عمار تنس، فوت العيد منا. من بعد النهار الاول تاع العيد طلعت عند عمتي القليعاني كاع تما كل يوم اليوم وكل يوم اليوم كانت mauvais temps. ايا واحد السمانه هكذاك مور العيد قال لي normalement، قال لي باقي 3 jours كاين bateau. Même انا شغل سقسيت صحابي، فهمني خويا عمار، قالوا لي كاين bateau fixe. ايا بعت الفيسبا تاعي هذيك خويا عمار، شغل بعتها بالزرب، فاهم. كانوا عاطيني déjà 30 مليون، بعتها ب 25، شغل نحوس نروح وصاي. بعتها 25 خويا عمار، خلصتو 2 jours هكذاك عيطنا، قلنا اليوم ان شاء الله قلنا فيها. وجدنا صوالحنا منا خويا عمار، دار الليل قال لك annulé، قال لك الدولة راهي اليوم مزيرة شايف، وقال لك البحر داير شويه. ايا زاد الثاني موراها ب 2 jours هكذاك تكالما البحر، عيطنا قلنا خاوتي، قلنا اليوم فيها بالجمعة نيشان. ايا d'accord منا رجلينا كاع اموراتنا. الجمعة يسمى قلعنا بالسبت خويا عمار. الجمعة نقارعو دارت 12 تاع الليل هكذاك، من بعد دارت الوحده. هذاك اليوم كان البحر بوطو خويا عمار، كانت دعوه شوية مزيره، كانت الدولة تدور، كانت même كان نهار شباب، كان الناس مريحين déjà في البحر. عيطنا قلنا annulé، قلنا راهي مزيره. من بعد ما ربع ساعة هكذاك خويا عمار عاود عيطنا، قلنا كيما راكم، قلنا جيبوا قشكم وتكلوا على ربي. كنا في قليعه خويا عمار، كانوا ثلاثة ولا عباد هكذا تعرفهم. عيطنا للسيد، وصلنا لبوسماعيل، كانت زوج هكذا تاع الليل ولا. ريحنا في الروشيات خويا عمار حتى الثلاثة هكذا. ثلاثة خويا عمار قلنا خالتي، قلنا غير نصفر لكم، كل واحد يرفد بيدون تاع l'essence ويديماري كاع واش عنده خويا عمار، parce que الدولة وكاع شايف. ايا كيما كان الحال خويا عمار، ثلاثة هكذاك صفرنا، ايا رفدنا كل واحد رفد جاريكا تاع l'essence تاع 30 ريك، sac à dos فوق ظهرك شايف وجري. déjà ديمارينا من la plage خويا عمار، الشعب ولا فايت منك شايف. انا كي شفت الغاشي هكذا قلت صاي، قلت ماشي هكا تصدق. واحد رفد جاريكا خويا عمار، حنا déjà كنا متفاهمين على 10 عباد خويا عمار، كي ولات كي ركبنا كامل 15 واحد، ما عندك واش راح تهضر شايف، وكا حنا نحوسو نوصلو وصاي. ركبنا خويا عمار. قول لي والموتور واش فيه الموتور؟ موتور 40 سيزوكي جديد شايف، موتور جديد شباب. ديمارينا خويا عمار، حنا جينا مديمارين، الموتور توشا déjà في الصابله. ايا نزل هو ولا يطبع في الفلوكه. ديمارينا خويا عمار، مشينا ود الساعة هكذاك ساعة ونص، خرجوا لنا جا بابور تاع واسمو اللي صيدوا واسمو يا ربي سبادو، اللي صيدوا سبادو. حنا كشفناهم، حنا حسبنا على la marée خويا عمار. شتو كيما هكذا انايا، قلت سيدي سمو محمد، قلت محمد هذاك ماشي la marine، زرت كيما هكا قال لي ولا غير la marine. قال لل guide، قال له اسمع، قال له والله غير la marine على بالك، قال له l'essentiel، قال له غير ما تحبش. سمعتني خويا عمار؟ ايا بز السيد كسيري لا كاع الافو كاع واش كاين، موتور 40 15 بنادم زيد 17 شركة خويا عمار. كسيري لا كاع نمشو واحد 20 minutes هكذا، هاد 20 minutes باش لحقنا البابور. لحقنا ولا يقولون حنا خاوتكم، حنا خاوتكم، حنا البحرية. تماك باش طلعنا ال moral، قارينا لهم خويا عمار، قلنا لهم خصنا واسمو GPS ما عرفناش نريكليوه. قالوا لنا بلي عطينا لهم GPS هذاك، قالوا لنا غير عيان هذا ال GPS. قالوا لنا mais قالوا لنا اليوم نهار شباب، قالوا لنا 4 jours bateau fixe، قالوا لنا تكلوا على ربي، قلنا وروحوا. قالوا لنا شي راكم غالطين، parce que بوسماعيل خويا عمار لازم تروح هكذا ومن بعد تجبد هكذايا، تبدا على la gauche، وحنا جبدنا على la droite بزاف. قالوا لنا جبدوا شوية على la gauche، قالوا لنا راكم جابدين بزاف. ديمارينا خويا عمار، وكان البحر كان داير شويه، كان هذيك la houle. حنا واش قلنا السيد؟ قلنا الصباح يطيح. دار الصباح خويا عمار والو، البحر مبغاش يتكالما. بعد قلنا هذيك هي، قلنا العشية قلنا يطيح البحر. نمشو خويا عمار، 3 تاع العشية 4، البحر ولا يزيد، البحر ولا يزيد، la boussole خسرت، GPS مدرح. رايحين خويا عمار. من بعد شفنا واحد البابور تاع ال commerce مقارين وين في الجزائر، وين exact ما بالي. السيد اللي قلنا خاوتي وقينا ديسبارينا، وقينا انا في تونس، parce que سمنا البابور كاع مقارين. بعد كيف كي رايحين خويا عمار، بحر ولا غير يزيد، ولا غير يزيد غير يزيد. من بعد دار المغرب فانيك، نمشو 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 ولا يزيد البحر خويا عمار. دارت 12 تالي خويا عمار، البحر زاد وال guide عيا، ال guide تفابلا خويا عمار، ما قدرش، فاهم؟ كان نهار complet وسيد ما كانش راقد بزاف. ايا هذا اللي منظمها، قلنا خوتي، قلنا والله غير قلنا لازم نرقدو، قلنا نرقدو كاع، قلنا نروبوزيو، قلنا والصباح نديمارو على ربي. تمخنا اخويا عمار، الماء ولا يدخل ما من اللور ولا يدخل. راني نقول لك ملي ديمارينا وحنا نرميو في الماء وكان والو، ولا الماء غير يزيد غير يزيد. imaginez خويا عمار، حنا كاع مشمخين كاع مشمخين، البرد la glace، parce que ذوك الايام كان البرد. تشمخنا كاع تشمخنا، راني نقول لك كارثه، بردنا. قال لك العيا وذاك مشمخين، والله غير قدنا اخويا عمار، قدنا كاع وطفينا الموتور وخلينا الفلوك هكذا خويا عمار. déjà حنا راقدين، la houle هذيك تاع البحر ولا الموجه هكذا، راني نقول لك فلوكه ولات هاك تلعب هاك تلعب. 7 تصبح هكذاك خويا عمار، دا خرجت الشمس، خرجت الشمس، فطرنا، نوضنا السيد، قلنا خاوتي، قلنا هذاك هو، قلنا نتكلوا على ربي. نمشيو نمشيو خويا عمار، البحر والو مبغاش تكالما خويا عمار. قال لك كاينه 4 jours bateau وما كان لا bateau لا والو، mauvais temps. راني نقول لك نمشيو نمشيو، داك GPS، داك ال boussole، الزوج راحوا. كان معنا السيد عنده iPhone خويا عمار، بدو لينا نمشيو به، لينا نمشيو به نمشيو به، ومن بعد ال batterie طاحت له. بغينا نعيطوا la marine تاع اسبانيا، ما كاش كيفاه، ال réseau ما كاش خويا عمار كاع ما كاش، لا réseau لا والو. نمشيو نمشيو ما كان والو. من بعد كي ولينا نديرو نمشيو خويا عمار، ولينا نمشيو على الشمس، ولينا نتبعو في الشمس، ولينا نديرو الشمس في ظهرنا، فهمني؟ في ظهرنا ونمشيو، راك فاهم؟ ايا رايحين رايحين خويا عمار، والو. دارت 12 هكذاك، دارت 12 باش ولاو الجبال يبانو شويه، باش زيد هكذاك نمشو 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 من 12 حتى ل 6 العشية هكذاك خويا عمار، 6 ولا 7 هكذاك باش وصلنا لاسبانيا، وصلنا لاليكانتي. وصلنا لاليكانتي خويا عمار، والو، la marine تاعهم ما حكموناش وسطينا. ايا وصلنا، خرجنا في اليكانتي منا، قسمنا على deux groupes، كنا نقسمو على deux groupes باش ما يحكموناش، فاهم؟ قول لي يا معلم، قول لي شحال قعدتوا من ساعة انتوما؟ درنا 40 ساعه. ديمارينا من 3 تاع بوسماعيل، من 3 حتى ل7 هكذاك باش وصلنا لاليكانتي، 40 ساعة خويا عمار. قعدتوا يومين يسمى في البحر؟ ايه، تقدر تقول يومين. يومين. تقدر تقول يومين. يومين. وسما قول لي انتم كي واش كنت تفكر انت يعني بعد ما كنتوا ضايعين داخل البحر ولا boussole حبست؟ الله ما سهلة اخويا عمار. دوكا تكون في البر وكامل تبان لك سهلة normal، شايف؟ شي كي تركب خويا عمار، surtout moteur 40، انا نكذبش عليك، نصح كاع جميع واحد خويا، ما نقدرش نقول له حتى لو واحد تروح ولا ما تجيش، خاطئ صاحبي، خاطئ خويا. لي خويا باه، واش كنت تفكر انت في اللحظات هذوك؟ ما نكذبش عليك، دوكا الاولى اخويا عمار، في parce que الماء ولا يدخلوا كامل، ما نكذبش عليك، كنا 15 بنادم، والله غير كاع شهدنا اخويا عمار، كاع شهدنا. الاولى وشنو هي اللي تجي في بالك؟ تجي والديك خويا عمار، تندمك، فهمني؟ وكتقول منا تغبن، الاولى تغبن والديك، ما شغل انايا normal تغبن والديك خويا عمار، شايف؟ ديك الحرقة ماشي سهله، وتخلينا محرقة في قلوبهم، والله ما سهله. الماء ولا يدخل، مكاش خويا عمار وين تدور البحر، من بحر من بحر، والو مكاش تليفونات، ال réseau ما كاش، والو، ما كان لا marine، ما كان لا البابور تاع ال commerce، كان والو خويا عمار. يحكمك ديك الندامه، والله ما سهلة خويا عمار، هذيك والله ما تتمناها له خويا العزيز. ايوه، ومن بعد يعني كمل لنا بعد ما لحقت وكذا من deux groupes. كي وصلنا خويا عمار قاسمنا deux groupes، وصلنا اليكانتي، حنا قلت déjà كنا مشتين خويا عمار. كي وصلنا عندهم هما كانوا déjà مصيفين، طينا خرجنا في هاد la plage خويا عمار، الغاشي كاع يعوموا، الشعب كاع ولا يشوف فينا اخويا عمار، جبدوا التليفونات ولا يكاميري فينا كامل. حنا faible خويا عمار، faible 40 ساعة في البحر راك شايف، برد كارثة. قسمنا deux groupes، groupe راح la droite، groupe راح على la gauche. groupe الاول راح على la droite خويا عمار، مشاو يا ربي 10 minutes 10 minutes هكذاك حكموهم la police. بدا كي حكموهم سقساوهم la police، قالوا لهم راهم صحابكم؟ قال لهم جيتوا غير نتوما؟ قالوا لهم كاين صحابنا راحوا من هيكا. ايا طب جاو لينا خويا عمار، قسمنا زوج زوج هكذاك، انا وصاحبي. جاو قالوا لنا les papiers منا، باينة حراقه شايف، ما sans papiers. رفدونا خويا عمار، كي رفدونا داونا لل port وين البابور تاع وهران كامل خويا عمار. حنا داونا تما، لقينا بلاكا، لقينا ميناء وباخرة وهران. حنا قلنا c'est bon خويا عمار، قلنا ما حين يردونا للبلاد. ايا هي تما كدوك Croix-Rouge، داونا la police تما Croix-Rouge، دارونا test كورونا، بدلونا حوايجنا، عطاونا حوايج، دخلنا دوشنا. ويسمعك تما la police كام خويا عمار. ايا من بعد عطاونا فراش تماك، رقدنا خويا عمار. الزوج تاع الليل هكذاك جاو لينا خويا عمار، جاو ينوضوا فينا، ما فهمنا والو. نوض نوض نوض، شارجاونا كاع الطوموبيلات تاعهم وداونا لواد ال commissariat خويا عمار، جا كيما ال parc، السيرونات من تحت كامل. داونا رقدنا خويا عمار، 11 هكذاك نوضونا، من بعد ولاو يسموا فينا بالواحد. ايا داونا التليفونات خويا عمار، ولاو يشوفوا في les vidéos كام، parce que بغاو يجبدوا ال guide. قلبوا في التليفونات منا ما كاش، مبغيناش نجبدوا معنا نجبدوا ال guide، شايف. قلنا كاع سقنا. كان معنا واحد mineur داو وحده، حنا 14 ريحنا كيف كيف. داونا خويا عمار، قلت لك ولاو يسموا فينا بالواحد منا. ايا والو، عياو يسيو كيفاه فاهم، parce que يبغوا يحشوا لك خويا عمار، يقولوا لك جبد ال guide وخدموا لك كوارطاك ونعطوك سكنه، شايف. ايا ما سياو كيفاه، ما قدروش، ما كاش اللي بغى يجبد ال guide. ايا 6 تاع العشية هكذاك ولا 7 خويا عمار، خدمونا عاود الورق، ايا وخرجونا برا، طلقونا. كي طلقونا جاو لينا زوج جمعيات، قالوا لنا اللي يبغي يجي معانا يجي، اللي يبغي يروح ربي يسهل عليه. ايا قالوا لنا mais نقسمكم على deux groupes، groupe يريح في اليكانتي و groupe deuxième يروح للمورسيا. انا تحت في ال groupe اللي داهم المورسيا. داونا المورسيا خويا عمار، كراونا دار فاهم، كراونا دار زوج في chambre بالبيا خويا عمار فاهم، طلعوا فينا، يعطوك الماكلة، يعطوك كلش، دارونا يدوك شهرية مليح. ريحنا ثماك شهر هكذاك خويا عمار. déjà السمانه الاولى مرضنا، السمانه الاولى مرضنا parce que دارونا تشكا تاع كورونا تاع كوفيد. ايا ديك التشكا واعرة خويا عمار، السمانه الاولى نقولك بالحمى وكامل. شدتكم السخانه؟ اه، مع شغل فانيك بردنا في البحر وكامل، مرضنا ديك السمانه الاولى كاع مرضنا. ايوا. قلت لك كانوا متهلين خويا عمار في الجمعية ديك تاع اسبانيا، يدوك تقرا مليحة، يداوك اي عفسه فاهمني بالبيا. اي حنا تما خويا عمار قلت لك شهر وهكذاك معاها. حوسنا كاع بغينا نخدمو خويا عمار فاهم، والو. اينا نحوسو في خدمة والو، وين تروح تخدم يقول لك les papiers. شهر ونص هكذاك حنا نحوسو والو، ما كاش اللي يخدم فينا. ايا من بعد طلعنا لفرنسا، فهمتني خويا عمار؟ ايوا. même كي تجي طالع لفرنسا مش ساهله خويا عمار. درك déjà انا ما كنتش طالع، كنت مديسيدي خويا عمار نافيغي دراهم في اسبانيا باش نطلع لفرنسا. ايوا واحد صاحبي كان معايا. شحال جبت معاك الدراهم من البلاد؟ ما جبت والو خويا عمار، ما جبت والو، ما جبت والو، جبت معايا ال zéro، جيت zéro. وكانوا معايا وحدين خويا عمار نعرفهم، جابوا دراهم سرقوهم لهم، سرقوهم لهم تما في ال Croix-Rouge هذيك. والله يقولوا لهم بدلوا حوايجكم، نعطيكم حوايج جدد وخلوا حوايجكم لهنا في الصواشي، ايام ما تخدموهم. واللي خدموهم عرب خويا عمار، والله غير سيد مقسنطينه خويا عمار، سرقوا même الدخان خويا عمار. واحد فانيك معانا جاب 7 كرتوشات دخان Marlboro، داها بالعاني وقال له باللي la police داوهم لك، وهو خدمنا خويا عمار. والله غير صحابي واحد داو له 200 اورو، واحد داو له 150 اورو. يا حافظ. وعلاش ما ريكلاماوش؟ كيفاش خويا عمار؟ علاش ما ريكلاماوش؟ ما اكيد ما قالوا لنا ما عندكم ما تريكلامو خويا عمار، قالوا لنا ما عندكم حتى preuve باللي خليت دراهم في دوك الحوايج ولا شايف، parce que ما ضربوش عليهم فهم خويا عمار، حتى كي طلقونا كامل ما كاش. قول لي واش درت انت من بعد، يعني ما جبت حتى دراهم، كيفاش حتى طلعت، يعني باش طلعت كيفاش تحركت من اسبانيا؟ bon خويا عمار دوك انا في الاول تليفوني خسر لي déjà، تما خلي قلت قد تمخنا خويا عمار، عيطت لخويا منا فتحت عند السيد، تو خصوني دراهم تو باش نشري تليفون. عيط لواحد صاحبو خويا عمار لهنايا، ايا بعث لي 100 اورو، ايا 100 اورو كيف يدير يبعثها لي، لازم passeport خويا عمار يبعثها لك في ذكريه ولا. ايا لقيت واحد تماك من عندنا من البلاد، بعثهم عنده، جبدناهم انا وياه كيف شريت تليفون. ايا من بعد لازم تلايم دراهم خويا عمار باش طلع، شايف جا ال billet غالي، هما يخلصوا لك billet خويا عمار، يخلص لك من l'essentiel حتى الحداده، ومن الحداده للجهة ربي يسهل عليك. خلصوا لي billet خويا عمار من مورسي حتى لبرشلونة. ايا وكانوا عطينا 50 اورو، 50 اورو، 100 اورو يسمى. قلت لك خويا عمار السيد واش قلنا؟ قال للسيد، قال له روح انت وصاحبك، قال له تدخلوا لفرنسا عيطوا لي، قال له ماشي problème، قال له عيطوا لي نبعث لكم دراهم ولا ساهل. حنا درنا عليه خويا عمار من برشلونة باش تدخل لتولوز، كاين ثماك les clandestins كامل من عندنا عرب خويا عمار، 100 اورو الواحد يدخلك الطوموبيل. كنت زينا كاع خويا عمار، انا وهذا صاحبي واحد الزوج، 100 اورو 100 اورو الواحد. ايا كيما كان الحال دخلنا خويا عمار normal هكا، ما حبسونا ما والو حتى لتولوز. تولوز خويا عمار كيف وصلنا نعيطوا لهذا صاحبي قاعد يعيط له خويا عمار والو، حتى وصلنا 6 تاع الصباح خويا عمار تولوز، 12 هكذاك باش répond علينا هذا السيد. كي répond علينا قلنا له بلي رانا بلا دراهم، صاحبي هذا قال له بلي راني بلا دراهم، قال له verser لي 100 اورو، قال له باش نشرو زوج les billets نجيو عندك لباري. ايا واش يدير خويا عمار؟ بلوكا في فيسبوك، والله غير بلوكا خويا عمار، ما فهمنا والو. بلوكا لا normal هذه ما تدخلهاش، بلوكا خويا عمار ما فهمنا والو. دوكا حنايا بلا دراهم خويا عمار، ولا هنا خويا عمار مش كيما في البلاد، مش كيما في البلاد خويا عمار، كيف لا stop لا والو. حرقنا في ال train من تولوز لبوردو، قدرنا نحرقو normal. ايا من بوردو خويا عمار لباري بغينا نحرقو في TGV، حنا نحرقو خويا عمار، حكمونا les contrôles، la police ما كاينش وين تهرب. ايا ضربونا procès 100 اورو الواحد. ايا من بعد لقيناها مبلعه خويا عمار، كاش كيفاش نديرو؟ عيطت لواحد صاحبي خويا عمار، حيت ما كاش كيفها لازم ندبر دراهم باش نطلع. عيطت لواحد صاحبي قلت له بلي خصني دراهم، قال لي وين راك؟ راني في بوردو. قال لي déjà انا راني في بوردو. قال لي نعطيك l'adresse تاعي، قال لي راه عندي الدار، قال لي باتو غدوه ان شاء الله ولا ريحوا روبوزو، قال لي كما تبغي روحوا. رحت انا وهذا صاحبي خويا عمار، déjà كنا 200 بلايا خويا عمار، نهار complet وحنا نمشيو، parce que جينا من برشلونة من مورسيا لبرشلونة في البيس، درنا وقيل 8 سوايع خويا عمار ولا شحال بزاف. رحنا عند صاحبي خويا عمار، عشانا منا دوشنا، كثر خيره فاهم خويا عمار، الله كثر خيره. ايا من بعد قلت له خصنا، قلت له زوج les billets منا لباري، قال لي ماشي problème. شرانا زوج les billets خويا عمار par internet. غدوة من ذاك 6 الصباح نوضنا خويا عمار، 6 هكذاك ولا 7، ديمارينا خويا عمار من بوردو لباري. وصلنا لباري خويا عمار، حنا قلنا كي توصل ثما ساهل، راك شايف تبان لك كلش ساهل. وصلنا ثما مكان والو خويا عمار، كان لا دراهم لا وين تروح، مكان والو. كيفاش نديرو خويا عمار؟ انا عيطت لخويا شايف ما كاش، عيطت لخويا قلت له خصوني دراهم، قلت له غير شوف كيفاش ندير نافيغيلي شي واحد لهنا ولا. ايا نافيغالي خويا عمار، نافيغالي 150 اورو فاهم، و 150 قليله دوكا باش تكري وحدك ما كاش كيفاه، لازم تكونتيزيو جماعة باش تكفيك. صاحبي هذايا ما كاش خويا عمار، نافيغاش، مش صاحبي على كل حال، mais جا كان معايا شايف. ايا عيط لي واحد صاحبي خويا عمار، قال لي عندي واحد صاحبي، قال لي في باري، قال لي كش ما تخصكش عفسه ولا، قال لي ماشي problème، قال لي عيط لي نقول له. قلت له والله خصني كريه، قلت له الا تقول له ينافيغي لي كريه. ايا سيد عيط عطاني فيسبوك تاعو، عيط له منا، قال لي روح عندي دروك، قال لي mais، قال لي روح وحدك خويا عمار فاهم، قال لي ما نقدرش، قال لي روح عندي، قال لي ريح عندي، قال لي بيد ما نلقى لك كريه، قال لي ما نقدرش، قال لي انا شغل نجيب نروح بي انا بصاحبي، قال لي نستقبلك وحدك. كي نديرو خويا عمار، قلت له يا صاي، قلت له من بعد نشوفو ونقول لك. 2 jours خويا عمار حنا في باري، بايتين برا خويا عمار. باري البرد ما نحكيلكش خويا عمار، برد كارثة راني نقول لك. 2 jours هكذاك راني نقول لك ما دوشنا ما والو. ايا قلت له صاحبي، قلت له دوكا لازم نديرو حل، قلت له دوكا انت لازم تبوجي عندك شي واحد، وانا كيف كيف نبوجي عندك شي واحد، parce que ما كاش كيفاك فاهم خويا عمار، كنبقاو برا. عيطت للسيد انا هذاك خويا عمار، قلت له عطيني l'adresse تاعك باش نجي عندك، عطاني l'adresse. ايا من بعد هذا اللي كان معايا ثاني قال لي روح عند السيد، قال لي مالا، قال لي انا ثاني، قال لي روح عند السيد، عند واحد صاحبو ثما ثاني في باري، قال له نديباني، قال له نهار ولا 2 jours كيف. ايا انا بوجيت عند صاحبي خويا عمار، من بعد هذا صاحبي زاد ثاني كذاك السيد زاد دارها به خويا عمار. انا كنت رحت عند صاحبي، زاد ثاني طفالو تليفون منا، عش هذاك صاحبي لا غير واحد 15 jours خويا عمار هو يبات برا، والله 15 jours هو يبات برا خويا، بايت برا في البرد خويا عمار، بعد البرد ما نحكيلكش، بايت برا راني نقول لك كارثة. ايا انا ريحت هذا عند صاحبي خويا عمار، ريحت واحد قلت لك عند هذا اللي بعثني صاحبي عنده، ريحت واحد تقريبا شهر خويا عمار، واحد 20 jours. ايا من بعد ولا سلكتو كيفاش؟ سلكتو ولا dépannage برك؟ لا غير قال لي ريح عندي خويا عمار، قال لي حتى تلقى كريه، قال لي كاع ماشي problème، كثر خيرو فاهم، والله غير سيد les hommes كثر خير. من بعد خويا عمار عيط لي السيد كان معايا، كان في ال groupe تاعي، كان في اسبانيا، قال لي باص، قال لي انا، قال لي نجي، قال لي ونكونتيزو كيف كيف، قال لي ونكرو ويا d'accord. قال لي كاين واحد نعرفو، قال لي تماك في فرنسا، قال لي شوف لنا كريه و d'accord فيها. كيما كان الحال خويا عمار نافيغانا كريه، ايا جيت عنده انايا فاهم، جا هو وجا جيت انايا، تلاقينا كيف كيف. خويا باص تقول لي دوكا خلينا من صاحبك وهذا ومنا دوك باص بوفي، واش راك دير ثم دوكا انت في فرنسا؟ bon دوكا خويا عمار الايامات الاولى ال marché فاهم، marché فاهمني خويا عمار، mais ذاك تلقى mais ذاك ما تلقاش. ودوكا راني نخدم صبيغه وفانيك خويا عمار، صبيغه نهار خدام ونهار ماكش خدام فاهم. جا هذه السمانه اللي فاتت خدمتها كاع ودوكا راني حابس فاهم. ايه parce que كاع يدوموندي خويا عمار تخدم، سما خويا عمار تخدم نهار ونهار قاعد، سما ماشي ديما تخدم. ما تخدمش toujours خويا عمار فاهم. كي نقولش عليك كاع الايامات الاولى هكا دايرة. يجي عندي انا لهنا كتصور كيما. راك تصور كيما نقولوا حنا الكرا تاعك، الماكلة تاعك. ايوا هذاك ما اليامات الاولى هذاك ما تنافيكي خويا عمار، نافيكي حق ما تاكل، حق ما تكري، حق ما تفليكسي هكذا ولا. واش راك تشوف فيها هذوك انت؟ قول لي est-ce que الغربة هذه يعني حل ولا مش حل؟ bon خويا عمار، est-ce que ساعداتك est-ce que ما ساعدتكش؟ يا خويا عمار من الاخر لازم اللي يجي لهنا يجيب métier خويا عمار، فاهم؟ parce que والله ما سهلة دوكا، mais والله ما سهلة خويا عمار. déjà انا كاين زوج عباد معايا رايحين يولوا، سمعتني؟ والله غير رايحين يولوا خويا عمار، parce que الزوج ما عندهمش. واحد خويا عمار متزوج، فاهم؟ كان كتبين له normal، كي جا لهنا ما قدرش خويا عمار، توحش ولادو منا قال لي نهبط. وال deuxième خويا عمار شوية صغير وما عنده حتى métier في يدو، كتبين له سهلة كي وصل لهناك، فهمني؟ هي الاولى خويا عمار لازم métier، لازم métier، و métier يكون شباب يتكل على ربي، فهمني؟ معرفة. لا لازم بالمعرفة خويا عمار اليامات الاولى، وقليل خويا عمار اللي يبغي يشوف لك خدمة ولا من الاخر، وكلا la famille لا ال métier بلا صح، ال métier بلا معرفة ما عندك ما دير. ما métier بلا معرفة ما عندك ما دير. عندي واحد هذا اللي جا قلت كان يكاري مع خويا عمار mécanicien، اقسم بالله خويا عمار راني نقول لك يخدم من 7 تاع الصباح ل 7 تاع العشية خويا عمار راه يخدم وبنسومه. ايوا خويا عمار سمعتني والله غير خويا باص جبت انا خويا عمار، خويا عمار، خويا عمار. سمعتني خويا عمار، الخدمة هنا مش كيما في البلاد خويا عمار، تروح 9 تاع الصباح ولا 10 قهوة خويا عمار، شايف تروح تكسل، لان يسموك 7 تاع الصباح ل 7 تاع العشية خويا عمار، اقسم بالله والله ما سهلة. قول لي est-ce que هاك ندمان كي حركت وقيله ولا يشوف فيك علامة الندم في وجهك؟ ما دوك ما والله مانيش نادم خويا عمار، ما نكذبش على حبيبي، parce que شغل كي ندير فهمك خويا عمار والله غير ميزرنا صاحبي، ميزرنا في البلاد. دوك انا كنت مليحة في البلاد ماذا بيا ما نجيش، لا غالب خويا خدمت انا حياتي كاع وانا خدمت ما درت والو في البلاد. بعدني واش راك الخطط المستقبلية تاعك في الغربة واش هم؟ والله ما نكذب على خويا، نكذب عليك خويا عمار، والله ما نكذب عليك خويا، نكذب عليك. باينة لهنا تجي لازم تعاود تأسس كاع حياتك خويا عمار، شايف؟ ولازم تخدم بالحلال، parce que بزاف لهنا خويا عمار راني نشوف لهنا كارثة خويا عمار، والله يجوا لهنايا كاين اللي قول لي. كمل. سمعتني قلت لك يجوا لهنايا شغل يوالفوا ما يخدموش خويا عمار، يخدموا غير الحرام، فاهم؟ يسرقوا بزاف والله. est-ce que راه يبان لك المستقبل تاعك ثم في فرنسا هذه؟ باين اخويا عمار والله الحمد لله اخويا. لا انا جا خويا عمار تخدم سمانه خير ما تخدم 4 شهور في البلاد خويا عمار، ولا انا كنت بحانوتي خويا عمار، والله انا كنت بحانوتي في البلاد خويا عمار، حانوتي وما قدرت ندير والو نكذب عليك، وما تكيف ما ندير والو خويا عمار، ما قدرت ندير والو نكذب عليك والله. يا خويا باسطة، واش راح نقول لك خويا العزيز، ربي يوفقك وربي يكون معاك ان شاء الله. قلنا كلمة اخيرة للجمهور ويشوف. bon انا خويا عمار نصح انا جميع واحد راهو باغي يجي ل métier خويا، وزيد موتور 40 غير خطيكم والله، موتور 40 خطا البحر بصفة عامة، بحر بصفة عامة. ايه évitez كاع البحر، و même كاين اللي يجي اللي عول وصلي خويا، فاهم؟ صلي وصفي روحك مع ربي، parce que ماكش ضامن راك بلي قاعد توصل، بالتالي مش سهلة. انتحار بطيء هذا. والله ما سهلة خويا عمار، والله ما سهلة. Oui ربي يحفظ جميع الناس وربي يوفق جميع الناس، وان شاء الله خويا ربي يوفقك. وخوتنا نقول لكم شكرا لكم وشكرا على حسن المشاهدة. كان معكم خونا بسيط راه من باريس، راه يحكي لكم واش عاش واش ما عاش واش شاف واش ما شافش، قدم لكم التجربة تاعو، حب يحكيها هذا مكان باش انتم تعرفوا القصص تاع خوتنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.